السلام عليكم ورحمة الله. طبعا أنا بتأسف جدا على التأخير اللي بيحصل مني ده، بس والله غصب عني. طبعا أنا بحيي كل الناس اللي بتتابعني وكل الناس اللي بتستفاد مني، يا رب دايما أكون عند حسن ظنكم. النهارده هنتكلم عن حاجة مهمة جدا كل الناس بتشتكي منها، اللي هي موت الزغاليل. طيب أنت إيه سبب موت الزغاليل عندك؟ النهارده الاول انت مصدر الاكل بتاعك ايه؟ انت بتروح تجيب من عند الراجل العطار، الراجل اللي هو بالجاروف اللي هو بيجيب لك بيه الاكل، ممكن يكون وزن بيه مسحوق. طب انت ليه ما بتجيبش من مصدر اكل موثوق منه؟ دي حاجه. الحاجه الثانيه، هل انت بتحط مضاد سموم ولا لا؟ انت ايش عرفك او انت ما تعرفش الاكل ده متخزن ازاي؟ الجنيبه دي ظروفها ايه؟ البلكه وسلاله اللب، الحاجات دي كلها متخزنه ازاي؟ انت لازم تمشي على 1 2 3 وفي الاخر تقول انا عندي زغاليل بتموت. طيب هل انت بتنظف؟ طب انت بتنظف كل قد ايه؟ بياداتك عامله ازاي؟ الارضيات بتاعت الثبت عامله ازاي؟ بتغير الميه كل قد ايه؟ هل انت بتغسل المسائل ولا لا؟ بتنقع المسقه في ميه وخل كل يوم ولا لا؟ عشان تنظفها، عشان ما يحصلش فيه بكتيريا. طبعا زي ما في بكتيريا نافعه في بكتيريا ضاره. انت النهارده بتنظف ايه؟ انت النهارده لما الزغلول ولا الفرد بينزل جوه الاكل ويقوم موقع الاكل جوه الارضيه، تقوم انت جاي راجل بوفر لمم الاكل اللي في الارضيه وحاطط له في الاكاله. طب انت تعرفك بقى الفرد ده ولا الزغلول ده اللي عنده اسهال، عنده مرض معوي عامل في الاكل، تقوم تحط له الاكل تاني يقوم ياكله، يقوم داخل مأكل الزغلول. دي حاجه. الحاجه الثانيه، انت دلوقتي كراجل مربي، انت لما بتبص على العصفور بتاعك، هل العصفور بيلقط الاكل من الارض؟ طب بيلقط الاكل من الارض ليه؟ انت ليه سايبه جعان من الاول؟ اكلتك عامله ازاي؟ الاكل بتاعك اللي فيها عامل ازاي؟ ما تحاولش انك توفر وفي الاخر تقول لي اصل الزغلول بيموت، الم الاكل اللي بيقع منه علشان اصلا. شوف العصفور بيعمل ايه؟ بيوقع الاكل ده، هطلع يقوم يعمل الاكل من الارضيه حاطينه جوه الاكل. طب انت كده يعني اهلا وسهلا. طب انت على الاقل كل شهر بتحط مطهر معاه ولا لا؟ انت لما بتيجي والعصفور يرفرف قدامك تقوم عاطف. طب انت بعد ما بتحطط في ايدك بتقوم نفض فيها الاكل وحاططها للعصفور تاني. طب انت كده اهلا وسهلا. في الاخر يقول لي العصفور بيموت. طب انا باجي جنب الثبت ببص على زغلول مناخير عامل قام جاي كح هتكح فين؟ هتكح في نفس العصفور هيشم. العصفور دلوقتي العصفور لما بيجي بيتنفس من المراخير، ما بيخرجش الهواء من مناخيره زينا. الجهاز التنفسي بتاعه مختلف. وهبقى اتكلم بعد كده موضوع الجهاز التنفسي. قبل ما تقول في زغاليل بتموت اعرف خطواتك وبعد كده قول لي في زغاليل بتموت. ما تجيش تقول لي اصل انا الزغاليل بتموت، ما ينفعش. حاول تنظم حياتك وتنظف ريتك وفي الاخر تقول لي الزغلول عندي بيموت. طب جرب كل اللي انا قلت لك عليه. هات لك علبه ديتول صغيره ببخاخه بحته قماشه ونظف، امسح بيها الارضيه بعد ما بتعملها بالسكينه بتاعتك، امسح بيها الارضيه. حاول تخلي مكان غيتك نظيف. انت قبل ما بتاكل بتغسل ايدك. طب انت النهارده لما تجيب خضار عايز تعمل لهم سلطه خضار بتعمل ايه؟ بتشوفها تحت الحنفيه؟ طب بذمتك انت لو هتاكل هتحطها تحت الحنفيه ولا هتغسلها مره واثنين وثلاثه؟ اعمل اكنك انت اللي هتاكل. حافظ على نظافه الاكل للطير، حافظ على نظافه مكان الطير، حافظ على طيرك، مفيش زغاليل عندك هتموت. ومثال حاجه بسيطه كده. وشكرا على متابعتكم ليا، ويا رب اكون عند حسن ظنكم، والسلام عليكم ورحمه الله.